الحمد لله الذي رفع شأن اللغة العربية وأعلى قدرها، والصلاة والسلام على النبي الأمي الهاشمي المكي الحجازي الأبطحي المدني القرشي الذي نطق بها، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا أيها السادة والإخوة المشاركون والأساتذة المربون، وكذلك جميع عامة الناس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم ترحيبا حارا بمناسبة هذه المسابقة الوطنية في اللغة العربية على المستوى الوطني. إخوتي الأفاضل، الجامعة التي أنتم فيها الآن أسسها العلامة الكبير المبلغ العظيم مولانا أشرف الهمداني رحمه الله رحمة واسعة قبل 40 سنة، وعندئذ كان حياً. والآن هذه الجامعة تحت رعاية ابنه البار الصالح الشيخ المقري الكبير طلحة محمود الهمداني دامت بركاتهم العالية. فمرة أخرى بأرق كلمات الشكر والثناء وقلوب ملؤها الإخاء، لكم جزيل الشكر على الإتيان في هذه الجامعة الغراء. فنحن نبدأ هذه الفعالية بآيات من كتاب الله يتلو علينا الطالبان، فألتمس في حضراتهم أن يتقدم اسمهما عبد الله أيوب وحسن علي، فليتفضلا مشكورين، جزاكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.